مع احترامي المحبين البلاصة هذه، اما الكلام اللي باش نقوله توا هو رايي الشخصي فقط. كريسبينان من اكثر البلايص اللي تخدم اشهارات، وديما يعرضوني فيديوهاتهم ويحكيوا انه ديما عندهم تخفيضات وعندهم خدمة قوية ومميزه. فاليوم باش نجرب ونقول لكم اللي روجوا صحيح ولا لغة pub وكهو، وفي الحقيقة ما فما شيء. باهي، اول حاجة الجماعة اللي يخدموا غادي جوهم باهي، التعامل نتاعهم كان محلاه، والكوجينه محلولة تنجم تشوف كل شيء، والحق كل شيء مريقل، نظافة ونظام موجودين. وفما حاجة عجبتني على الاخر اللي هي الخبز وطريقه خدمته وكيفاش يخدموا منه ساندويتش على طريقتهم الخاصه، وهذه الحقيقة حاجة مميزة وما فماش منها برشا. واختياري كان للبومبي نان، وهذا شنو فيه وجو باهي بنين، pâte طايره، اللحم مريقل، صوصات منظمين الداخل مع الجو الاخر، وحتى ال frites ça va. لكن سومو كان 15500، برشا الحق. اما بعد اشهاراتهم وكل شيء لازم يطلعوا في السوم باش تمشي صحيحه الخدمه، وانا سي عاد استنست باسوام جماعة العوينه، حاصيلو نعطيهم تقييم 7 على 10. وهذه نظرة على الاسوام وكل شيء.